وفى ربيع وفى ربيع وفى ربيع فمرحبا فمرحبا بهلاله قد أقبل الإسعاد في إقباله شهر به سعد الزمان شهر به سعد الزمان شهر به سعد الزمان فحقه أن يزدهي شرفا على أمثاله ما ازدانت الأعياد إلا أنها جمعت لزينتها بديع جماله لما بدا في الأفق نور محمد صلوات الله وسلامه عليه لما بدا في الأفق نور نور محمد كالبدر كالبدر في الإشراق عند كماله نشر السلام على البرية كلها وأعاد فيها الأمن بعد زواله نصلي عليه صلى الله عليه وسلم كما عودنا الله تعالى فنقول اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم اللهم صل ما شاء الله اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه اللهم صل على سيدنا محمد اللهم أمدنا ببركة الصلاة عليه توفيقا وهداية ونصرا على أعدائنا يا أكرم الأكرمين يا لما بدا في الأفق نور نور محمد كالبدر في الإشراق عند كماله واخضر وجه الأرض ليلة وضعه وانهل كل الغيث باستهلاله نشر السلام نشر السلام نشر السلام على البرية
كلها وأعاد فيها الأمن بعد زواله. وأقام شعبا صلى الله عليه وسلم وأقام شعبا عاش طول حياته متخبطا في جهله وضلاله، ما زال يسقط في مهاوي شركه ويذوق طعم الموت من أهواله، حتى أتته من الرسول هداية فكته بالتوحيد من أغلاله. لا تحسبوا بالبطش قوم شعبه، لا تحسبوا بالبطش قوم شعبه أو قاده للحق فوق قتاله. أخلاقه صلى الله عليه وسلم أخلاقه غزت القلوب بلطفها قبل استلال سيوفه ونباله. ما في البرية قط مثل محمد، في حسن سيرته وسمح خصاله. يا أمة هادئ، يا أمة هادئ، أقيموا شرعه وتمسكوا بحرامه وحلاله، وتعلموا منه النضال، وتعلموا منه النضال، فإنما كل النضال الحق سر نضاله. قرآنكم فيه السعادة كلها والعز كل العز تحت ظلاله. اللهم ردنا إلى ديننا ردا جميلا، وانصرنا به على أعدائنا. سيدي يا رسول الله، يا من إذا ناداه طالب جوده لب النداء، يا من إذا نادى طالب جوده لب النداء وهش لاستقباله، يا صاحب الخلق العظيم، يا صاحب الخلق العظيم،
يا صاحب الخلق العظيم، تحية من مدنف جم الصبابة واله، صلى عليك الله، صلى عليك الله جل جلاله. يا صاحب الخلق العظيم، تحية من مدنف جم الصبابة واله، صلى عليك الله، صلى عليك الله جل جلاله. صلى عليك الله جل جلاله، وحباك سابغ فضله ونواله. صلى عليك الله جل جلاله، وحباك سابغ فضله ونواله.